ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني. انا بعمل اكله النهارده بقى مش هقول لكم. دايما الاولاد بيطلبوها على طول ومش عايزين نجيبها من بره لان احنا ما نعرفش الفراخ دي جايه منين ومعموله ازاي، فبلاش هنعمل تشيكن بوب كورن. الله الله الله. هقول لكم هنبدا ازاي. هنجيب بوله اهي، وبعدين نجيب فراخ متقطعه صغيره، وبعدين لبن رايب او زبادي براحتك، ودي بتخلي الفراخ طريه وناعمه وبتبقى جوسي كده. حطيناهم على بعض، بس انا مش هقول لكم، مش هكمل غير لما اقول لكم اهم حاجه، ان انتوا لازم تعملوا سبسكرايب لقناه فتافيت على اليوتيوب وتشوفوا كل الوصفات اللي انا هعملها، وكمان تعملوا كومنت وشير ولايك كتير قوي. اكمل لكم بقى. هنحط بصل باودر، وكمان توم باودر، والزعتر وريحته الفظيعه، والفلفل الاسود، وزي ما قلت لكم اوعوا تزودوه، وشويه ملح مش كتير، ونقلب بقى كده على قرب. شايفين الزبادي قد ايه او اللبن الرايب قد ايه؟ زودوه. وبعد كده هنسيبه تقريبا نص ساعه في التلاجة علشان الفراخ تتشرب تماما بالزبادي او اللبن الرايب. ونرجع تاني اكمل لكم بقيه الوصفه. رجعنا لكم على مطبخ فتافيت، ولو عجبتكم الوصفه وان شاء الله هتعجبكم، هتعملوا شير وكومنت وسبسكرايب طبعا للقناه. البقسماط اهو، هنحط عليه ايه بقى؟ توم باودر، وكذلك بصل، والزعتر عشان الريحه الحلوه، ونقلبهم مع بعض كويس. وبعدين الفراخ اللي قعدناها نص ساعه في التلاجة زي ما انتم شايفين شربت اللبن الرايب. نسهل على نفسنا بقى وننجز ونجيب دي ونعمل كده، مش ناخد واحده واحده، احنا جامدين قوي يعني، احنا شيفات جامدين. ونصفيها ونحطها هنا. زي ما انتم شايفين. وبعدين نخليها تاخد البقسماط، تشرب البقسماط كويس. نجيب الصينيه ونحط فيها زي ما انتم شايفين ورقه زبده علشان ما تلزقش. ونرصهم واحده واحده. وانتوا بتعملوها بقى كتروا على قد ما تقدروا، لان الولاد بياكلوها أزنها فشار فعلا بجد. وعارفين مصدرها، ودي حاجه في حد ذاتها رائعه. وبعدين نجيب السبراي ده ونرش كده علشان ما تتحرقش. وبنحط ده ليه بقى؟ عشان الزيت الكتير مش حلو والقليه مش حلوه، فهناخده وبعدين نحطه في الفرن على درجه حراره 200 لمده تلت ساعه، ونحطه في الفرن. ونستنى النتيجه اللي ان شاء الله هتكون اكتر من رائعه. خلصنا. بص شكلها حلو ازاي، وريحتها رائعه، ومن حقنا على فكره ان احنا ناكلها احنا كمان. لو عجبتكم الوصفه بقى هتعملوا ايه؟ هتعملوا سبسكرايب على قناه فتافيت، وتعملوا كومنتات كتير قوي، وشير كتير قوي، ولايكس كتير قوي. مستنياكم. باي.